أصدقائي، دائما مع بعضياتنا في كور ديال الماناجمنت اس 2. وصلنا للشابيتر ديال سافوار اونتربروندر، وهضرنا وصلنا لا كرياسيون دونتربريز، كيفاش تخلق المقاولة ولا تخلق ديك الشركة. وصلنا للبارتي ديال ليتود دو فوزابيليتي اللي قلنا فيها ليتود ايكونوميك، ليتود فينانسيير، ليتود تكنيك اكسيتيرا. وصلنا ليتود ايكونوميك ودرنا لاناليز ديال لا دوموند. دابا غنشوفو لاناليز دو لوفر، يعني كندرس العرض اللي كاين. Il s'agit de connaître l'origine et l'importance des produits concurrents pour savoir la part de marché sur laquelle peut compter l'entreprise envisagée. يعني انت خصك تعرف الاصل والاهميه ديال المنتوجات اللي كاينه في السوق اللي غتنافسك. البرودوي اللي غيكونوا منافسين لك، شحال الاهميه ديالهم، منين جاو، باش تعرف شحال حصه السوق اللي غتعتمد عليها نتايا. يعني شحال غيكون النصيب ديالك من المارشي، شحال غادي تقدر تكون النسبه ديال الشيفر دافير ديالك بالنسبه للشيفر دافير ديال المارشي كامل. Pour ce faire, il faut s'interroger sur. Donc, باش انك تعرف هادشي خصك تطرح دي كيسيون على لو نومبر دو كونكورون، يعني تعرف شحال عندك ديال المنافسين في السوق، لي ليو دامبلونطاسيون فين كاينين هاد الناس، فين حاطين الشركات ديالهم، لور كاباسيتي دو برودكسيون، يعني هاد المنافسين ديالك شحال القدرة ديالهم الإنتاجية، لي تكنولوجي امبلويي باغ او. دونك شنو هي التكنولوجيا اللي خدامين بها، شنو هما الآلات والتكنولوجي لوجيسيال والتكنولوجيا اللي خدامين بها، leur coût de production et leur prix de vente. خاصك تشوف هاد الناس المنافسين ديالك في السوق، بشحال كيطلع عليهم الانتاج، شحال كيخسروا ديال الفلوس باش كيطلع عليهم الانتاج، وبشحال كيبيعوا هاد لي برودوي، باش تشوف شحال الربح ديالهم، وباش تشوف انت شنو هو البري اللي خصك دير، leur chiffre d'affaires et leur part de marché. دونك هاد الناس هاد المنافسين ديالك خصك تعرف شحال كيديروا حجم المعاملات، شحال كيديروا ديال المبيعات، وخصك تعرف شحال الحصة ديالهم من السوق. Les réponses à ces questions doivent être complétées par des informations sur les tendances d'évolution de l'offre. يعني الأجوبة ديال على هاد لي كيسيون اللي غادي تسول نتايا على لي كونكيرون، العدد ديالهم، فين كاينين، البرودكسيون اكسيتيرا. خاص هادشي تكمليه بمعلومات على هاد لوفر هادي، يعني في هاد لو مارشي، يعني لوفر سور لو مارشي، يعني لا كونتيتي ديال لي برودوي اللي غادي يطرحوا في هاد لو مارشي، فين غيكون التوجه، واش لوفر مازال غادا تزيد لقدام، غادا الكميه ديالها تكبر، اولا لوفر غادا تبدا تنقص، ولا غادا تكون ستابل. دونك لي تكنولوجي employées et la part de marché des principaux concurrents durant les 3 à 5 dernières années. يعني خصك تعرف لا تكنولوجي، التقنيات اللي كاينه في المارشي، احدث التقنيات، باش انك تقدر تساير التطور التكنولوجي. وخصك تشوف حصة السوق ديال هادوك لي كونكورون الاساسيين، لي برينسيپو كونكورون. هو هداك مثلا داك الليدر في المارشي، داك الشركة نيميرو واحد في السوق واللي تابعاها مثلا، خصك تعرفهم نتا هما شحال، باش تفيزيون باش واحد النهار تقدر تكون في بلاصتهم. وهاد التحليل هذا كديريه على 3 سنين ولا 5 سنين الاخرى. يعني le créateur dégagera enfin l'évolution prévisionnelle de l'offre sur laquelle il peut compter à l'avenir. هذاك السيد اللي غيخلق المقاولة كيتوقع التطور اللي غادا تعرفو العرض في هذا السوق هذا، يعني الناس المنافسين ديالو شحال غادي ينتجو، شحال غادي ياخدو ديال الحصة السوقية، شحال غادي يديرو. دونك انت كتعرف السوق كيفاش غيكون من هنا لقدام، باش تعرف اش غادي دير. دونك les réponses à ces questions sont à chercher d'après des organismes précités. دونك المعلومات اللي غادي نجمعوها حنايا، لا تكنولوجي اللي كاينين، حصة السوق ديال هادوك المنافسين، العدد ديالهم، لوفر كيفاش غادا تكون من هنا لقدام. كاين بعض المنظمات اللي غيعطيوك معلومات بحالاش دونك كاين بزاف ديال لي زورغانيزم اللي بحال سونتر دانفستيسمون، بحال شومبر بروفيسيونيل، بحال دي زورغانيزاسيون اللي هما نون غوفرنمونطال اللي كيعطيوك معلومات. دونك انت كتبحث في لي فوروم، كتمشي لي فواغ، كتبحث وكتقلب. الصحافة. دونك لا بريز اون كونت دو لونفيرونمون. دونك دابا خصك تاخد في الاعتبار ديالك في اطار، يعني حنا دابا درنا
في ليتود ايكونوميك درنا لاناليز دو لا دوموند لاناليز دو لوفر. دابا خصنا نشوفو لونفيرونمون، يعني المحيط اللي كتكون فيه لونتربريز. ليتود دو مارشي doit tenir compte des données caractéristiques de l'environnement de ce marché. دونك هاد لو مارشي اللي كاين فيه نتايا وهاديك لونتربريز خصها تاخد كاع الخصائص ديال المحيط ديالها اللي كيحيط بها. كاين عندي لونفيرونمون ايكونوميك اي سوسيال، يعني المحيط الاقتصادي والاجتماعي ديال لونتربريز. بوفوار داشا، القدرة الشرائية لهاد الكليان اللي غتتعامل معاهم. سيغمونطاسيون دو مارشي يعني أن لونتربريز كتقسم المارشي، كتقسم المارشي ديالها لدي سوز انصومبل، يعني إما على حساب لاج، على حساب لا كاتيجوري سوسيو بروفيسيونيل، يعني ولا على حساب الطبقة ديال المجتمع. دونك لونتربريز خصها تقسم المارشي ديالها لدي سو جروب هوموجين باش تعرف مع من غادا تتعامل، باش تسيبلي واحد لا كاتيجوري اللي غادا تكون رونطابل بالنسبة ليها. هادشي راه شفناه في الماركتينغ دو باز. لونفيرومون انستيتيسيونيل، يعني المحيط القانوني جوريديك، يعني ليجيسلاسيون دو ترافاي، يعني قانون الشغل. فيسكاليتي، يعني قانون الضريبي. لورغانيزاسيون دي سيركوي دو ديستريبيسيون، يعني كيفاش لونتربريز تقدر توزع لي برودوي ديالها. ايضا كاين عندي لونفيرومون تكنولوجيك، المحيط التكنولوجي ديال لونتربريز، يعني l'état des techniques utilisables dans la production et dans la commercialisation. يعني l'entreprise خاصها تعرف شنو هي أحدث التقنيات المستعملة في عملية الإنتاج وفي عملية البيع والتوزيع إلى غير ذلك والتسويق. دونك l'entreprise كتدرس المحيط ديالها الاقتصادي والاجتماعي والقانوني والتقني. دونك l'environnement socio-culturel، يعني السوسيو ثقافي، المحيط السوسيو ثقافي اللي فيه بزاف د الحوايج، العادات ديال الاستهلاك، السلوك ديال الناس، الديانة ديال الناس، الأخلاق ديال الناس، التقاليد ديالهم، الثقافة ديالهم. دونك هذا كامل كيتسمى سوسيو كولتوريل. Lorsque l'étude de marché est bien élaborée, elle sera d'un grand appui pour une demande de financement bancaire. دونك ملي كدير واحد ليتيود دو مارشي مزيانة، يعني هي ايتيود ايكونوميك، شفتي لوفر كي دايرة، لا طوندونس ديالها، شتي لا دوموند كيفاش دايرة، شتي لونفيرونمون كيفاش داير ودرستي داكشي مزيان، شفتي شنو كاين على برا، شفتي الفرص اللي ممكن انك تستغلهم، شفتي اللي في بلايص كيفاش غادي ديرهم، درتي واحد دياغنوستيك لهادشي كامل. هذا غيكون واحد لابوي، يعني واحد الحاجة مزيانة في مصلحتك، إلا انك كتعزز بها الطلب ديالك ملي كتبغي تاخد شي كريدي من البنكة. يعني ملي كتبغي تمشي تاخد كريدي من هاد لابنك، كتعطيهم كاع هاد المعلومات اللي جمعتي باش تا هما يشوفوا واش هادشي اللي باغي دير، هاد البروجي اللي باغي دير نتا، واش منو ولا ما منوش. الا بان لهم بان هادشي اللي كدير راه منو وغادي تربح في المستقبل، كيعطيوك كريدي، لانهم كيضمنوا انك غادي تخلصهم وغتعطيهم دي زانتيغي. من بعد ما كنساليو ليتود ايكونوميك، كنمشيو ليتود تكنيك، يعني الدراسة التقنية ديال المشروع. Cette étude concerne les caractéristiques des moyens de production et de commercialisation. دونك شنو كاين؟ كنشوفوا الخصائص ديال الوسائل ديال الانتاج ووسائل ديال التسويق، كيفاش غادي يكون داكشي تكنيكمون. اول حاجه عندنا لو لوكال، يعني المحل ولا البلاصه المقر فين غادي تكون الشركه. Il s'agit de choisir la formule qui convient le mieux aux moyens et objectifs du créateur. Construction ou location. دونك هنا هذاك اللي غادي مؤسس الشركة كيشوف شنو هي الأنسب حاجة بالنسبة ليه، واش أنه يبني مقر ديال الشركة ولا أنه غير يكري المحل. Donc il faut choisir également la localisation la plus favorable possible par rapport aux sources d'approvisionnement et aux débouchés input. يعني هنا هذه النظرية المكانية، يعني هنا خاص هذاك السيد يحاول يلقى البلاصة ولا الموقع أحسن موقع ممكن، يعني من ناحية يكون قريب من هذوك الممولين ديالو اللي كيعطيوه السلعة ولا كيعطيوه المواد الأولية، وفي نفس الوقت يكون قريب من لي ديبوشي، من الاوتبوت، يعني يكون قريب من المحلات اللي غيحط فيها السلعة ديالو، من لي بوان دو فونت فين غادا تباع السلعة ديالو. دونك هو خصو يكون، حيت إلا كان بعيد
من البلايص فين غيوزع السلعة، غادي يخسر الفلوس في الترونسبور باش يوصل السلعة ديالو للزبائن. وإلا كان بعيد عاوتاني من البلايص منين غيجيب المادة الأولية، منين غادي يجيب داكشي اللي غيحتاج ليه من عند لي فورنيسيور ديالو، غيتحنسر عاوتاني في الترونسبور باش يجيب داكشي. دونك هو كيعزل واحد البلاصة مناسبة اللي تكون بيناتهم. Donc les dimensions de l'activité et les extensions possibles doivent être prises en considération lors du choix du local. دونك ملي غيبغي يختار المقر ديال الشركة، خاصو ياخد بعين الاعتبار يعني الحجم ديال النشاط ديالو كيفاش غادي يتطور من بعد، وخصو ياخد بعين الاعتبار يعني يعني التوسع ديالو، يعني انه يقدر يزيد واحد الشركة أخرى، أنه يقدر يزيد يبني وزين أخر، وبأنه غادي يقدر يتوسع. هادي بالنسبة للوكال. دونك غنتوقفو هنايا، ومن بعد ان شاء الله في الفيديو الماجي غادي نكملو يعني لي زيكيبمون فيزيك اكسيتيرا في اطار ليتود تكنيك.